الو، وين انت ولو؟ ولكم متحلف بيك اليوم، شو يسوي بيك؟ يا سجن، لا والله اقدر. ايه واقدر، كان جوعان ميت من الجوع، شوف لي وياك فطور، جيب لي سحور، كل شيء كان، لان وفوقاها الله يخلصنا اليوم. يلا متانيك، يلا هذا والحج راح يقطعني. وين راح؟ ما في شيء. يا الله هذا وين صار؟ وين راح؟ عباس، لك عباس، ولك تعال يلا اكل، تعال. انا جايبين اكل هني. شنو؟ ولك فادنك المشاركات، الويتشات فادك، التاكات فادنك، بس فهمني. وفوق هذا كله طالع بسبعة طالع. كان شو تريد؟ انا احسن واحد بالمدرسة طالع بسبعة والله، والله طالع بسبعة. اكل اكل يلا. شنو هاي جايب؟ كو اشرب ماي هذا فنجان، ادري فنجان. ولك ابوي قاعد براني، انا مالي شغل، راح هسه يجي ويفهمك. وهاي الخوخه ما ادري خوخه ولا خايف، احب الخوخ والله احب. جايب لي طماطه شنو؟ فلفل، ادري جايب ابيع مخدر انا واكل. ولا يحكي هذا انا ما اكل. طماطه. قواك الله. هلا ابوي، شلونك؟ جوعان ابويا؟ ميت من الجوع ابوي. الله يساعدك. اي والله. ولك ابويا شنو سالفتك انت؟ شنو ابوي؟ ليش طالع؟ طالع والله احسن واحد بالمدرسة، طالع بسبعة. سبعة؟ اي والله ابوي. من وقت فوقها طالع؟ طالع من وقت. شنو ابوي؟ ولك انت جزعتني، شو اسوي لك؟ شو اسوي لك؟ شو تسوي لك؟ بشغل ما يفيد، بدراسة ما يفيد، انا مو ذيك مرة بشغلك حارس. ابوي شغلتنا حارس بس اليومية مو زين ابوي، يعطيني شهرية 400. شنو؟ شو تريد بعد؟ شهرية 400 شو تسوي؟ ردت 450. عروض ظلك الحرام وانت تظلك. شنو ابوي كناري انا حرام وانت تظلك؟ شنو ابوي سالفة؟ يا معود شوف هاي السالفة، وانت هاي شغله رسوم شلون؟ ابوي وين حتى اول مرة ارسم؟ يقول الصونده. لا وين الصونده ابوي؟ شو قصتك؟ بس اكل هذا. ضل قاعد كل هاي الفلفل. هاي شو ابوي؟ انا مبسوط وما مبسوط. مو سالفة.